الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به توحيدا وتعظيما لشأنه وتمجيدا. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. إن حب الرسول صلى الله عليه وسلم حتم لازم على جميع المؤمنين، فلا يكون العبد مؤمنا حقا تاما إلا أن يكون صادقا في حب الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا من تمام إيمان العبد أن يقدم محبة الرسول صلى الله عليه وسلم على محبة جميع الخلق، بل على محبة الأهل والولد والناس أجمعين، كما جاء في الحديث الشريف عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أيها الإخوة، هناك سؤال: أي محبة تليق أن تسمى محبة الصادقة؟ فاعلموا أن المحبة الصادقة تقتضي المتابعة والموافقة في حب المحبوبات وبغض المكروهات، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. فقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. اتضح من ذلك أن من أحب الله ورسوله محبة الصادقة يلزم عليه أن يحب الرسول ويكره ما يكره الله والرسول ويعمل بجوارح بمقتضيات هذه المحبة. فمن عمل ما يخالف الشريعة الغراء فمحبته ليست بشيء في شيء، بل إنها ادعاء كذب وزور وادعاء باطل وغرور، والله لا يحب الكاذبين الخادعين. أيها الإخوة، جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين تقوى الله وحسن الخلق، لأن تقوى الله يصلح ما بين عبده وبين ربه، وحسن الخلق يصلح ما بينه وبين خلقه. فتقوى الله توجب له محبة الله، وحسن الخلق يدعو الناس إلى محبته.